يا خالد ايه يما؟ استنى حبيبي. ايه؟ استنى. ما كفايه بقى، انت بصي مدياني حاجات قد ايه؟ وماله حبيبي عشان انت ابو عيال غلبان. بص ديت ايه؟ لا ده كده ياما كتير والله. وده صدر فرخ اهو. معلش بقى صدر فرخ صدر. كتير ياما. يعني ايه عشان تقضيك؟ يعني بص عشان ما تجيبش حبيبي، عشان ظروفك وداخل على اولادك وداخل على بتاع. الله يكون في عونك، معلش انا مقصره معاك. لا كل ده مقصره؟ لا مقصره والله مقصره معاك. يعني انا مش عارف بقول لك، يعني ما شاء الله انت بتداني الكيسه كلها مليانه ما شاء الله، خير ولا حاجه ربنا. ولا حاجه يا حبيبي، ده كتر خيرك. كتير والله. عايزة بس وبيتنا مستور والبيت تمام، انا مش عارف ايه ده. انت ابو عيال هتجيب منين؟ داخل على اولادك. خد اديهم لها بس ورايح. معلش ان كنت مقصرت. طب عايز اجيب لك كمان حاجات؟ اجيب لك اي حاجه تانية؟ هتديني البيت وامشي بيه ولا ايه؟ استنى اجيب لك. لا لا خلاص والله ابدا. والله ما عارفه. بصوا يا جدعان، يعني امي والله العظيم ربنا يخلي كل ام بتساعد اولادها ولا بتساعد في بيتها، مع اننا مش محتاجين بس عاده. بص بقول لك ايه، حبه بقسماط للولد. امي عندها عاده على قد الموضوع. ربنا يديك الصحه يا انا مش زوزو. هاكلهم، خدهم اديهم لابنك بدل ما قاعدين عندي كده. حلوين قوي. طب هنزل بالحاجات دي ازاي انا كلها؟ هو البقسماط الطويل ده اهو. كمان تنزل بقى انت شايل ايه؟ اشوف لك حاجه تانية؟ لا خلاص يا مش عايز لهوي. حاجه تانية؟ والله العظيم ده كده ربنا كرم قوي. احضر لك سكر ومكرونه. لا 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 خلاص بقى كفايه، يعني كل حط الجبنات والحاجات دي كلها. الله يديك الصحه يا زوزو والله. يا حبيبي الام كده، الام تطلعها من بقها عشانك انا اكل وانتوا ما تاكلوش. الام يعني عيالها اول قبل حاجه. والام ما تسيبش عيلها كده تشوفه ناقصه ايه. هي دي الامهات. انما تتفرج على ابنها كده وهي تاكل وتملك كرشها وتقعد تتفرج، لا. ربنا يديك الصحه يا حبيبي الله يخليك. خد عايزه حاجه؟ عايزه سلامتك. يلا السلام يلا عليكم. مع السلامه. لا ما اله الا تاخرش الله. عليا بقى. لا اله الا الله. خلي بالك محمد رسول الله. يلا. بكره بقى تعالى عدي عليا عشان توديني للدكتور. حاضر يوم. ماشي. عايزه حاجه؟ عايزه سلامتك يا حبيبي. يعني